سلام، مرحبا بكم في كوزينة مولالا. اليوم في مولالا Kitchen جبت لكم واحد la recette potimarron farci بال viande hachée و le riz، ما فيهاش بزاف les ingrédients وبنينه. ارواحوا نبداو بالمقادير. هنايا كان عندي زوج حبات تاع potimarron، خويتهم وخليت la partie supérieure تاعهم. donc هنايا عندي زوج حبات، واحدة شوية صغيرة واحدة كبيره. من بعد عندي 200 غرام تاع روز و200 غرام تاع لحم مفروم ولا كفته والمعدنوس. غندير فيهم ملح، فلفل اسود والفلفل الاحمر، مغرفه صغيرة كاع، ونخلطهم. انا راني خلطتهم وعمرت في الحبة الاولى، نوريكم الحبة الزوجه. donc انا شا غادي ندير؟ غادي نجيب الملح والفلفل الكحل والفلفل الاحمر باش الكابويه تاعي ما تجينيش صامته من الداخل، ونحكهم غاية، ومن بعد نزيد نعمرهم ب la farce تاعي تاع الكفتة اللي درت معاها المعدنوس ونفس التوابل. donc نعمرها مليح مليح. هنايا الروز راني مطيباته، donc ما غاديش يزيد ينتفخ لي كي يطيب. toujours انا الروز toujours نطيبه. voilà، donc راني عمرتها مليح هكا وندير فوقها la partie supérieure. هنا شندير؟ راني دايرة الومنيوم من تحتها، جبت ملعقة كبيرة تاع مارغرين ودرت فيها شوية زيت ونفس التوابل اللي درتهم في الكفتة وفي هذيك الكابويه الداخل نديرهم فيها، ملح، فلفل كحل وفلفل احمر، وندهنها من برا باش ما تجينيش ناشفة، ما تجينيش صامته، وندهنها غاية حتى من تحتها. donc هنايا نسيي ندهنها مليح ونبلع الالومنيوم تاعي ونجيب un plat تاع four ونحطها فيها. نعاود نوريكم الحبة الزوجة باش تشوفوا معايا كيفاش درت. الحبة زوجة كبيرة شوية، تاني نفس الطريقة دهنتها بالتوابل والدهان اللي درت معاه شوية زيت والتوابل. voilà، غطيتها بالالومنيوم. نجيب le plat four تاعي. هنا شا غادي ندير؟ غادي نجيب المطابخ ونعمره ونخليها طيب كيما في bain-marie. هنايا après 1h30 راهي طابت لي. شوفوا هنا شا درت، كي طابت لي غاية حلت عليها الالومنيوم وزدت لها le fromage râpé كيما راكم تشوفوا من الفوقا. هنايا راهي طابت، شوفوا شحال تجي شابه. شوفوا هاد la recette تقدروا تعمروها كيما درتها انايا avec du riz، تقدروا تعمروها بالخضره، avec une sauce blanche، باللحم، يعني هنايا الطريقة تبقى عندكم. voilà، donc j'espère عجبتكم la recette تاع اليوم. Si vous avez aimé, n'oubliez pas de vous abonner, liker et partager. Et à la prochaine!